سبحان الله شحال زوين تصبحي على الكوزينه نقيقيه. الوغ جيت هنا باش ندير لا روتين دو ماتان ديالي. هاد الديو البنات واعر بزاف، عجبني بزاف، بارفان ديالو زوينه ما كيخليش العرق و فوالا. دونك داكشي اللي كنت منتظره منه عطاه ليا وصافي. دونك مشت شعري، نحيدو هاد الصغيبات من المشطه. اعلى حاجه عندي هي الصغيب يبقى في المشطه. فوالا. الوغ شنو كنت باغا نبارطاجي معكم، خديت واحد المشتريات البارح ولا البارح والله ما عقلت. الوغ اول حاجه هي المشيطه هذه، شوفوا شحال كيوت زوينه، المهم عجبتني بزاف. وهاد لو ديكرادي دو كولور اللي فيها حمقني بزاف بزاف. الوغ هذه كانت شي 35 درهم ولا 30 درهم، المهم فهاد لي زونفيرون ولا ما عقلت بالضبط بشحال. زوينه عجبتني، ما كتنتف في الشعر. السوالف ديال بداو كيكبروا واخا عجبوكم قصار. الوغ ثاني حاجه خديت هو هادي ديال لي بانسو اللي كنغسلو فيها لي بانسو. كاين فيها بزاف ديال الشكيلات، كاين لو كور، كاين فيم، ومن اللور فيها هكا دي فونتوز باش كتلصق هكا بلافابو ديالكم وكتغسلو بها لي بانسو. داكشي اللي غادي نديرو اليوم. الوغ هذه سيتي 39 درهم. فوالا دونك ما عنديش، كنت ديما كنغسلهم هكا بيدي، كنفروتيهم في يدي. دونك هذه سا طومب بيان. وكما شفتوا في اخر فلوغ ديال البلاد اللي كنت بارطاجيت معكم، لا كريم هيدراتونط ديالي سالات ليا، هي كان خصني نمشي نقلب على اون اوتر كريم هيدراتونط. الوغ انا من النوع ديال الناس اللي كيعجبني نبدل، ما كيعجبنيش نبقى في كريم هيدراتونط وحده، ما كيعجبنيش، اولا نبقى في روتين وحده، ولا يعجبني نكمل الحاجه، نشوف لو بوين دو فيو ديالي عليها زوينه ولا خايبه. كانت زوينه مزيان، الا ما لقيتش حاجه اخرى غادي ناخذها. مي جيسي توجور دو ديكوفرير حوايج جداد ونجرب حوايج جداد وكم صا باش نبارطاجيهم معكم. الوغ هاد المره هادي ما خديتش اون كريم هيدراتونط مي بلوتو ان سوان هيدراتون. الوغ هذا ديال لوريال، عارفيني بزاف انني كنحماق على لا مارك ديال لوريال، سورتو في لي سوان ديالها اولا لي كريم هيدراتونط تو سكي سوان اون جينيرال. كيما قلت لكم هذا سي ان سوان هيدراتون، tu peux l'appliquer matin et soir et كديروا غير اون بتيت هكا بريسك دوزك على وجهك كامل. الريحه ديالو واعره، شنقول لكم، الريحه ديال الرجال. فوالا اللي كيعجبوها الريحه ديال الرجل، فيه الريحه ديال الرجال اكزاكتومون. فيه لالوي واتر، دونك الماء ديال لالوي فيرا وصافي. دونك انا عجبني بزاف صراحه، واخا جو سوي توجور اون تران دو ليسايي، مي كوم بروميير امبرسيون عجبني. كندير غير اون بريسيون وحده وكنديرو ماتان اي سوار. انا ما كنقويش لي سوان بزاف في الصباح، مي بلوتو في الليل اللي عندي لي سوان بزاف كونتور دي زون ايتترا. مي في الصباح كنغسل وجهي مزيان مزيان وكندير ما كريم هيدراتون وكنوض نايضه صافي با بلوس. دونك دابا غادي نمشيو نوجدو الفطيره ديالنا باسكو بدا كيجيني الجوع. على فكره انني اليوم خدامه، دونك فقت مع 6 ديال الصباح، وهذه تقريبا غتكون شي 9 وشي حاجه ولا 10. دونك فوالا هي الجوع، ولكن ماشي داك الجوع ديال اتاي وخبيز ما فيهاش داك الجوع. ما عرفتش هاد السيمانه هادي مع تيلمون جو سوي ستريسي بالخدمه، بزاف ديال لا شارج، كو ما بقيتش كناكل مزيان، اي كو سورتو في الصباح نقدر نزابي كاع الفطور ونمشي نيشان ديريكتومون للغدا. مي كومام جيسي انني نلقى شي حاجه هكا بسيطه اللي كتعجبني وناكلها. كنلقاكم في لا كويزين يسولوا على الوضع، راه هو مازال عايش ما بقاش ليه بزاف، وحنا في الكوزينه الوغ شنو غادي ندير؟ غادي ندير غير كونفليكس تو سامبلومون. بزاف منكم في لا ديرنيير فيديو اللي حطيت لكم ديال ماي مورنين روتين سولتوني بزاف على بزاف ديال المعن، بزاف منين شريتي هادي، منين خديتي هادي، منين درتي هادي، منين درتي هادي، اي سي توجور لي ميم كيسيون كي سو ريبيت. هذاك الشيء علاش قررت انني في هذا الفلوغ هذا بالضبط اون فوا غادي تبان لي شي حاجه سولتو عليها غادي نبارطاجيها معكم. واول حاجه تفكرتها هو هذا البلاطو هذا بلاتي. الوغ بعدا هاد السليله هادي ديما كتسولوني عليها وديما كنجاوبكم، ولكن عرفت ان متتبعات جداد يلاه التحقوا بنا على القناه. الوغ هادي خديتها من قصريه الريحان اللي كاينه في مكناس. وهاد لو بلاطو هذا سي ان بلاطو غولون، هذا خديته من ايكيا. فوالا دونك غادي ناخذ غير دي سيريال غير باش نتسمى انني فطرت، وغادي ندير اون تيزان، شي حاجه اللي كتعجبني
المية سخيخنا لي تيزان نجيب هذاك لو رونجمون دو تيزان اللي فوق لا طابل ا مونجي. دايوغ سولتوني منين خديتو، انا غنمشي تما نهضر لكم عليه. وسولتوني على لا طابل ا مونجي حتى هي ولا شيز ديالها. نمشيو نفطرو بعدا. شوفوا يبان لكم بيسي حدايا باسكو فريمون خدامه، و الا ما حيدتش هاد الوقيت لراسي ما غاديش غنبقى منهيه مع الخدمه. دوكو غنصدق ما فطرش، حاجه اللي وليت كنديرها مؤخرا بزاف، و فوالا غنهلك صحتي بوغ غيان. هاد لا تيزان ديال الخوي روج رائعه، الا لقيتوها خذوها، ديال لا مارك كازينو، كاينه في مرجان. المهم انا كناخذها من مرجان، المذاق ديالها خيالي بحال شي بونبون سخون. ويمكن لكم ديروا بها حتى ايس تي، يعني كديروها مع ثلج بارد ولا حليبه بارده. ماشي غنوريكم الطريقه كيفاش كندير ليها. هذا غادي نخليوه يبرد شي شويه اي اون صاتاك من هادشي. الوغ قبل ما ننسى، بوغ هاد لو رونجمون ديال لي تيزان هذا خديته من ميزون دو موند شي عامين دابا. باش خديته كان بشي 200 درهم ولا 200 وشي حاجه. فوالا. الوغ بوغ لا طابل كانت اون بروموسيون، كنا خديناها ب 1200 درهم. 1200 درهم بحال هكا، يمكن 1200 درهم بحال المهم في هاد لي زونفيرون 1200 ب 1300. فوالا. وي راه كبيره فريمون، تهز لكم 6 ديال لي شيز. ملكم تزيدوا الشيز من هنا وشيز من هنا. انا الا زدتها غادي تضيق ليا هاد المشي هادي للصالون، دونك خليتهم غير 4 و4 سا مو سوفي. ولا جاو عندي الناس كندير هذا باسكو جاني في نفس العلو ديال لا طابل. فوالا. اي بور لو بري ديال لي شيز ما تدوش على واحد الكاريط مرمينه ديال السكر. خديتهم ب 600 درهم الواحد، 600 ولا 700. المهم كنعطيكم تقريبا باسكو راه مبقيتش عاقله، كنعقلش فريمون على لي بري. المهم في هاد لي زونفيرون 600 ولا 700 درهم ما فايتهمش لا شيز وهادشي اللي كاين. فوالا لي شيري. المهم انا غادي نفطر نكمل الخدمه ديالي، وهذا ابخي نرجع معكم نجمع شويه الدار ونوجدوا الغديوه ديالنا. سي فري كو الدار شويه نقيه شويه، راه شفتوا الكوزينه مي خصني نرد الماء عند بلاصتهم، خصني نضرب واحد الشفيفه. لا شامبر كوشي ديجا جمعتها باسكو الا ما جمعتش لا شامبر كوشي كيجيني واحد الاحساس وواحد الاحباط، ما كتكونش عندي ديك لونفي انني نخدم. دونك فوالا اول حاجه كنديرها فريمون هي انني كنجمع لا شامبر كوشي باسكو كنحن عيني كنبقى فيها حيت البيرو ديالي عندي تما. فوالا. دونك جي في اكسبري انني نجمع ديجا لا كويزين البارح باسكو كانوا هكا هكا ديال لا فيسيل. وشي خشيتو في لا فيسيل، شي غسلتو بيديا، راه شفتو الشبكه شحال عامره. سورتو كو جافي اون غروس ميغرين البارح، وجي ديجا بارطاجي معكم هادشي في لا ستوري في انستغرام. ما تنساوش تتبعوني عليها باسكو البارح سيتي بريفو انني ندير لو تيراج او سور ديال لو جيف واي اي ما قدرتش. دونك اليوم غادي نديروه انصامبل ان شاء الله. اي فوالا. دونك نخدم ونرجع معكم. واخيرا رجعت معكم من لا كويزين. دونك قبيله شفت الكفته باسكو غادي ندير معكم واحد بطبوط كبير مع اللي كيجي جديد بزاف وسهل، ولكن مازال ما ديكونجيش. دونك غنخليه على فيه شويه. دابا غادي ندوز باش نوجد واحد الكيك. راه نوجد المكونات نرجع معكم. راه فوالا البنات انا ما استفش. يلا تيجي نهضر عاد جا لي طراب. دونك ما استفدتش لكم انا المقادير باسكو غادي ندير ما غاديش نقوي عليا زعما ما غاديش ندير كاس. دونك كندير بحال هكا كيما غنخدم في الدار ديالي عادي. دونك غادي نبسط عليكم ابسط ما كاين. دونك كاينه سنيده كاس ديال العنبه، دونك غتستعملوا كاس ديال العنبه. انا عندي كاس ديال اتاي صغير شويه على ديال العنبه، ولا هذا شويه رقيق. دونك غنستعمل هذا ولكن ما غاديش نعمرو بزاف. المهم اللي عندكم ديال العنبه غادي يكون مزيان. كاس ديال سنيده ديال العنبه، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس ونص ديال الدقيق، 3 ديال البيضات دائما يكونوا في حراره المطبخ. انا ديما كندير البيض اللي شاط ليا في هذه السليله هذه هكا بالنسبه للكاطو ولا داكشي اللي غادي ندير باسكو ديما الحلويات كيبغيو البيض يكون في الحراره ديال الكوزينه ديالكم. 2 ديال خمارات ديال الحلوى، واحد فاني، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو. اول حاجه غنبداو بها هو البيض. هاد الكيكه البنات عاديه جدا، غير الشكل ديالها اللي كيجي زويون. علاش بغيت ندير هاد الكيكه باسكو في العشيه ان شاء الله غادي عند لي بارون ديال عدنان، وبغيت نديها معايا هكا، لا بغينا نديرو كوتي بها ولا شي حاجه. وهذا مكان فوالا كاس ديال سنيده،
غنزيدو الخنيشه ديال الفاني ديالنا. الا كان عندكم فاني سائل يمكن لكم تستعملوه. وغادي نطربوا هاد المكونات كامله مع بعضياتها حتى كيتجانس لنا الخليط كامل. هنا غنزيدو كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، نزيدو نخلطو. وهنا غنضيفو كاس ونص ديال الدقيق وجوج خمارات ديال الحلوه. صافي وغادي نخلطو هاد المكونات كامله مع بعضياتها حتى يمتزج لينا الخليط مزيان مع بعضياتو. انا مازال غادي نزيد شويه ديال الدقيق باسكو هذاك ما كاملش كاس ونص. دونك انا غادي نخلط مزيان ونرجع معكم. هنايا كملت التخلاط، درت غير بيدي. يمكن لكم ديروا بالخلاط الكهربائي ولكن انا قلت ما عندي لاش غنزيد عليا تماره ديال الغسيل. دونك هاد الخليط هذا غادي نقسمو على جوج. فوالا. وهذا الخليط غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال الكاكاو. ونخلطو مزيان. فوالا. راه جبت هاد لو مول هذا اللي عندي انا. من الافضل انه يكون هكا داير، ما يكونش متقوب من الوسط باش يعطيكم هذا الشكل هذا اللي بغيت ندير. الوغ غادي الطريقه سهله جدا. دونك غادي ناخذ شويه ديال الخليط الابيض هكا، شويه عاوتاني ديال الخليط البني، نحاول نجيبو في الوسط، عاوتاني الابيض، وغادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الخليط ديالي. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end, no they don't fade away. So when I'm gone away. البنات دونك انا كملت الخليط ديالي. غادي نحاول غير نجيب ديك الدويره في الوسط، وغادي ناخذ هكا عويد، وغادي نبدا من هاد الشريطه هذه الوسطانيه ونبقى غادا باش تجيني على الشكل ديال ملفوي. جيسبر تكون الصوره واضحه لكم مزيان. انا فاش كنت كنوجد المقاطير وكل شيء ديجا شعلت الفران ديالي على درجه حراره 180. اي فوالا. فوالا على هذا الشكل هذا. دونك دابا غادي ندخلها للفران ديالي درجه حراره 180 حتى طيب ليا ونخرجها. الو لي شيري، حطيت الكيك ديالي ايطاب في الفران. ساكي تري سامبل. فوالا كنت دايره باسكو غنمشيو عند لي بارون ديال عندنا اليوم ان شاء الله، وقلت علاش لا ما نديروش نبارطاجيه معكم باسكو دايره ساكي تري سامبل. سي جوست ان فيت كو زويقه لي شي شويه في شكل اللي بارطاجيته معكم وصافي، غير دو سبيسيال فيه. الوغ دابا خليتها كطيب كما قلت لكم. غادي نرجع غير هاد الاواني اللي في لافيسيل واللي غسلت بيدياتهم غادي نرجعهم، وغادي نغسل دوك الماعنات فين خدمت الكيك باش هادشي ما يتعرمش عليا باسكو في العشيه طريقه عاوتاني. ايوا هذا ما كان صافي وش البنات ما هديت
تفكرت سولتوني بزاف على هذا لورانجمون هذا ديال هادشي ديال لي برودوي سانيتير. هذا خديته ب 20 درهم من مرجان وكبير فريمون، هز ليا كلشي. فوالا كيفاش داير اي ان تري بون بري صراحه. سولتوني اوسي على هذه ديال الزاج. هذه خديتها من بريكوما، شي بواطه طاحت، خديتها ب 35 درهم. 35 درهم واعره بزاف بزاف بزاف، فريمون كتنقي الزاج من داك الشر الرفيع. بشد كتمسح وابخي كتكرطي. غندوز باش نوجد العماره ديال البطبوط اللي غادي نديرو مجموعين. دونك بور العماره جوج خيزويات، واحد الكورجيطه، عندي هنايا كورجيطه كبيره، سينون جوج صغيرين. وهنا غادي نشلود البصيله. المهم انا غنقطع الخضيره ديالي ونرجع معكم. الوغ ها هي الكيكه ديالنا وجدات. جبت البصيل باش نقطعها معكم، واخا نورمالمون غنديها معايا غنديها بطرفها. هي نورمالمون صراحه ما كتجينيش هكا، كيجي هاد لا كولور هادي بيضه فريمون بحال كيكه عاديه. ما عرفتش هاد المره بحال داك الشوكولا صح شي شويه في هذاك البيض. سي با غاف، فريمون عادي. اللي كيعجبني فيها هو ان الفوق ديالها كيكون مقرمش. اي فوالا داكشي قلت لكم نوار صح شويه. سي با غاف، كتجي كيكه على شكل شي يقولوا لها فوالا ماشي كويس ديال اتاي 5 وها انت دايره الكوتي ديالك. دونك فوالا كيكه ساليناها. غندوزو دابا نوجدو الغدا باسكو فريمون بدا كيجيني الجوع. نقيت الخضيره ديالي كما شفتوا. دونك شلت البصيله وكورجيتو هذا. غادي ندوز باش نوريكم الوصفه ديال ما عرفتش واش ندير العجينه هي الاولى ولا العمره هي الاولى، انا غنشوف. فوالا الوغ هنايا غادي نبدا بالحشوه ديالي باسكو خصها تبرد قبل ما نديرها في العجين. دونك غادي نخلي هاد البصيله هادي تتشحر ليا مزيان، وغادي نمشي باش نضيف المكونات الاخرى. الوغ هنايا من بعد ما تشحرات لنا البصيله غنزيدو عليها الخيزو والكورجيت. نخليهم تيتشحروا شويه مزيان ويهبطوا، عاد نزيدو التوابل ديالنا. فوالا البنات هي الخضيره ديالنا تشحرات. دونك غندير شويه الملحه، الزعر، شويه ديال الثومه بودر، بصله بودر سي فاكولتاتيف، ما عندكمش ما ديروهاش، شويه ديال التحميره، عندي شويه ديال الهريسه، شويه ديال الزيتون مقطع، صافي. غنحركوا المكونات مع بعضياتها كامله. نخليه شويه فوق البوطه غير بيد ما يمتزجوا ليا دوك المكونات كاملين. غنضيفوا الكفته ديالنا اللي ديجا تبت، تقريبا نفس التوابل اللي ضفت في الاول داكشي ديال الخضره درتو حتى الكفته. غادي نستمر على الطريقه هذه حتى تذوب ليا الكفته مزيان. انا درت كفته سوماتيغ غاس
باسكو هي اللي عندي في الكونجيلاتور ديما كناخذها سا ماتيغ غاز. هي من الافضل في هاد المخمرات تكون شي شويه ديال الشحمه باسكو كيطلقوا البنات ديالهم. دونك فوالا غنبقى على الطريقه هذه حتى تغلي الكفيته ديالي. صافي هي الحشوه ديالنا دابا راه واجده. دونك غنطفي عليها البوطه ونخليها تبرد ونمشيو نوجدوا المخمرات ديالنا. المخمرات غادي نديروهم كبيبرين دونك يجيو بحال الخبيزات معمرين وكيجيو فريمون بنانين بزاف وصافي. فوالا البنات دونك هنا غادي نبدا نحضر العجين ديال المخمرات ديالي. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج 400 غرام ديال الفينو، فوالا هاد السميده الرقيقه، ونفس الكميه ديال الدقيق الابيض يعني 400 غرام حتى هي. نحتاج نص معلقه كبيره ديال الخميره، فوالا الخميره ديال الخبز، وقبيصه ديال الملحه. نبداو نضيفوا الماء بشويه بشويه حتى نحصلوا على الخليط اللي غادي نبغيو. الوغ بالنسبه انا غادي نستعمل العجانه، الا ما كانش عندكم العجانه يمكن لكم تستعملوا غير الكسعه فين كدلكوا داكشي. الا كنتو غتسناوها حتى تخمر ما تدلكوهاش بزاف. الا كنتو باغيينها تستعملوها سوغ بلاص خصها شي شويه ديال البليك، دونك انا غادي نستعملها سوغ بلاص. دونك غادي نخلي فريمون العجانه انها تاخذ الراحه ديالها. فوالا البنات ها هي العجينه ديالنا وجدات. فوالا دونك انا قسمتهم على شكل هكا كريسات متساويين. دونك غادي نجي نبدا نكرس. فوالا على هذا الشكل هذا. وغادي نجيب الحشوه ديالي ها هي المخمره الاولى طابت، نكتشفوا كيفاش كتجي. سخونه عرفتي فيه المود ديال الجوع. نمشي ندير ليا واحد البريري ديال اتاي عندنا نقرب يجي لو طون لي يطيبوا ليا الاخرين ونمشيو نتغداو. بعدا دقت العماره قبيله جات لذيذه بزاف. ناخذ الطريف هذا ما نتسناش فيه المود ديال الجوع. دونك نطيب الاخرين ونرجع معكم. جا رائع بزاف. خمرتي مازال كطيب. هنا طابوا ليا جوج وبقى ليا الوحيده هذه. زدت الطريف الثاني. انا بقى نصيص. بقات ليا وحيده كطيب دابا. صباح الخير. ما غتفهموا والو باسكو من البارح ما شفتكمش. المهم منين تغدينا وداكشي شدينا الطريق ديريكتومون اي ما بغاتش تخدم ليا لا كاميرا. دونك دابا راه كنصور لكم بالتليفون. وصلنا ديجا للرباط وحنا عاد غادي نتغداو وداكشي. مي جو مسبيدي ندير لكم بعدا غير النهايه بالتليفون باش تفهموا هكا شنو كاين. دونك فوالا نتمنى ان هذا الفلوق كان نال الاعجاب ديالكم. واخا صراحه ما كانش كوم بريفو مي بعض المرات كيوقعوا شي حوايج ما كنكونوش متوقعينهم مي سي با غراف. المهم دو توت فاصون ما تنساوش تابوني على الكونت ديالي ديال انستغرام. و فوالا نلقاو من هنا الفلوق الجاي ان شاء الله. جو في دو كونكور بيزو. تشاو تشاو.